ازيكم يا اصحابي؟ عاملين ايه النهارده؟ يا رب تكونوا بخير. قبل ما نبدأ قصة النهارده تعالوا نكسب حسنات كتير ونصلي على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قصتنا النهارده قصة أنس الطفل الشقي. كان يا مكان كان في طفل اسمه أنس، المعروف بأنه شخصية مشاكسة بتحب الشغب ويأذي من حواليه، وكانت دايما مامته تنصحه بأنه ما يعملش الحاجات دي تاني. لكن أنس ما كانش بيسمع كلام مامته ورفض انه ينفذ اللي مامته طلبته منه. وفي يوم كان في قطة جميلة ماشية جنب أنس، وبما ان أنس طفل شقي فما سابش القطة في حالها وفضل يجري وراها ويشدها من ديلها ويعذبها. لكن القطة نجحت في انها تنط من ايده وفضلت تجري منه وتحاول تستخبى. لكن فضل أنس يطارد القطة وهي تصرخ منه وتهرب لحد ما شافتها قطة تانية كبيرة وهي تستنجد بيها وخايفة من تصرف أنس معاها. فقررت القطة الكبيرة مساعدة القطة الصغيرة في التخلص من أنس وتعليمه درس ما ينساهوش أبدا، وكمان ما يسببش الأذى والضرر لغيره. فقامت القطة الكبيرة بمهاجمة أنس وخربشته في وشه. جري أنس على مامته وهو بيعيط من اللي حصله، فقالت له مامته كل ده بسبب تصرفاتك الغلط وإنك ما سمعتش كلامي اللي قلتهولك. اللي حصل لك ده عقاب من ربنا، وواجب علينا إننا نرحم المخلوقات الضعيفة. طبعا المستفاد علينا أن لا نسبب الأذى لغيرنا حتى لا ننال عقابنا في الدنيا والآخرة. يا رب قصة النهاردة تكون عجبتكم. باي باي يا أصحابي.